Salam alaikum. Aujourd'hui, on a un appartement Sidi Rahal. Alors, l'appartement, المساحة ديالها 107 متر 107 المتر. ها هي لونطري ديالها. تبارك الله ما شاء الله. لونطري غزالة ولا فينيسيون ما نذكروش. نصور لكم الباب مخدوم بفواليتر ومنقوش بلازير. فوالا. هاد l'appartement presque séparé sur deux. عندنا deux parties. الأولى هي لا كويزين équipée وفيها واحد لا شومبر انتيم لداخل، فيها ان بتي سيجور هنا اللي بغى يدير صالون مونجي ولا بغى يدير كليسه، اللي كيبغي يدير كليسه في لا كويزين كتبقى الماكله وكلشي. عندنا هاد الديكور اللي مخدوم بالبلاطر ومصبوغ، عطي واحد الديكور ديال تاع حجارت. هاد لا بارتي غتكون فيها مرايه، ديكور ديال المغواخ. عندنا لا كويزين ايكيبي لا فورم ال مخدومه بالام دي اف بلون بريون بلس ام دي اف مات شين بواني انتيغري نوار، كاسون ديكوراتيف اللي بغى présenter des verres à pied ou des verres en cristal بلاصه ديال الثلاجه. électroménager عندنا la marque Prof, four 60 encastrable, la plaque 60 وعندنا la haute. عندنا évier de bac plus égouttoir plus robinet axel. la chambre اللي كتطلع على الجهه الثانيه الجهه د لا بلاج، ها هي دي صور لكم الجهه د لا بلاج الثانيه. لا بانتور اللي فيها خيال. لو بلاطر عادي ان جوان كرو. عندنا الليد في لا كويزين وفي سيجور اللي كيعطي سيباري لو دو بارتي، لا بارتي كويزين ايكيبي بلس لا بارتي ديال سيجور او بيان صالا مونجي. نشوفوا الصالون. فوالا لا دوزيام بارتي فيها الصالون اللي كيطلع على لا فاساد. فوالا هو ان غران صالون، carrelage 60 sur 60. la peinture خيال. عندنا les fenêtres le verre vert اللي كيعكس لي غايون. عندنا لي ريدو لا كاليتي غزاله ما نذكروش الكتريك. لو بلاطر فيه واحد اللمسه مغربيه غزاله في لا كولور ديال لي فenêtres، كتعطينا واحد لو تيم غزال كابوتشينو. فوالا ها هو لو صالون مشمشه ندكش بيان اونسولاي. لا شفنا الخرجه ديال الصالون كنشوفوا لا دوزيام بارتي اللي فيها لا سويت بارونتال بالصال دو بان ديالها، كارلاج فو باركي. فوالا حتى ميم في البالكون ديالها نشوفوا الصال دو بان، هي تواليت دوش موبل صال دو بان. فوالا شوفوا لا سويت بارونتال. لا شومبر هي لا بانتور بيان سور خيال. ديكور ديال تي دو لي اون بلاطر وبالليد داكوغ avec un placard séparé sur deux, une partie triangle ديال التعلق و étagère كبيره لي كوفرتور، ولا دوزيام بارتي فيها l'étagère plus de tiroir. داكوغ هاد لا بارتي étagère زائد جوج ديال التيروارات. اي فوالا داكوغ. نشوفوا هنا كنلقاو الصال دو بان ريسبسيون. فوالا اللي جا اون فاس مع لا بورت مع لونطري او قريب من الصالون. كارلاج اون بلون غزال وكري. لا فينيسيون زوينه ما نذكروش، روعه هاد لابارتمون. باقي ديسپونيبل بروميير و troisième étage. deuxième étage تبعت. عندنا لا شومبر الثالثه
اللي عاطيه فيو مير كتطلع على لا بلاج. فوالا هكا لا شومبر حتى هي بالبلاكار ديالها، حتى هو سيباري سور دو، اون بارتي ترينغل تاع لاق و اون بارتي ايتاجير. فوالا دو بورت كوليسونت. فوالا لو بلاكار. أما مقارنة مع لي زابارتمون اللي كاينين من أحسن ما يكون سورتو لا فينيسيون، سوا الكارلاج سوا لا بانتور سوا الالومنيوم سوا لا كويزين، واحد لا فينيسيون صراحة غزالة غزالة ما نذكروش. نعاودو نديرو ان تي تور، شوفو لابارتمون، شوفو لونطري ديالها كيفاش دايرة. فوالا نعاودو ندخلو نشوفو. فوالا هاد لا بارتي فيها لا كويزين ايكيبي كيما قلنا، سال ا مونجي او بيان ان سيجور لا فورم ال اللي بغى يدير كليسا، ولا شومبر انتيم اللي قلنا كتبقى لداخل. هي دي لا كويزين لا فورم ال بلاصه ديال لافلانج او بيان لا فيسيل. فوالا بلاصه ديال الريفريجيراتور او بيان الثلاجه. فوالا بلوس هاد الديكور اللي جا هنا، برونشمون ديال التلفزيون. فوالا عندنا لو صالون صورو دو لون. فوالا لا سويت بارونتال، salle de bain placard، وعندنا salle de bain réception plus la chambre الثالثة اللي كتطل على لا بلاج فيو مير. مساحة قلنا 107 107 متر كاري. et voilà.